مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ اليوم قررنا هيك نعمل مجموعة تحديات. ان شاء الله. فحطينا الاسماء هون، اسمائهم عشان نشوف مين بده يبدا بالتحدي. فبدنا نخلي هلا ديالا تسحب الاسم اللي بده يبدا بالتحدي. يلا يا ديالا. يلا. اسحبي اي ورقة، اي وحدة. اي وحدة، شو ما بدك. فرجيني مين. خالد. أوه. خالد، يلا شو بدك تتحدى اخوانك؟ تحدي، انتوا الاثنين ليوم كامل بدكم تلبسوا جاكيت بابا. وهلا رجعنا لكم بعد ما عمر وديالا لبسوا الجاكيت، طبعا بالزور حتى اقنعناهم انهم يلبسوه لانه ما بدهم يعملوا هذا التحدي هم، بس خالد خلص تحداهم هيك ولازم ينفذوا التحدي. وهلا بيحكي لهم انه روحوا على السوبر ماركت انتوا هيك لابسين، فهم معترضين، بس شو بدهم يعملوا؟ لازم ينفذوا هذا التحدي. يلا هلا قوموا البسوا البوط عشان نروح. خالد ساعدهم ساعدهم. أمو. إذا من البداية ما عارفين تمشوا، شو بدكم تكملوا الطريق؟ يلا مو طبيعي، كيف بدي البس بوط بايد واحدة؟ بإيد واحدة لازم. لا عمر حشاش. عمر ما بصير هيك بإيد واحدة. يلا دخل إيدك هذيك يا عمر، بإيد واحدة ما لازم، ما بصير، ما بصير تستخدم إيدك الثانية. يلا. يلا يا دان. لا ما بتم ولا ما بتم. اساعدك. يلا. يلا قوموا. شوي شوي يا لطيف. يلا خلينا نلبس. طبعا ديالا خايفة انها تمشي هيك بالشارع، فيانا امسك ايدها. لا عمر انت بالغلاصة. عمر ما. شوي شوي. على عمو هشام. لا يلا روحوا، ما ليش ما بنندق على عمو هشام. من هون من هون. يلا. ايوه تساعدوا مع بعض. يلا انا بساعدكم. يلا اطلع. يلا انا مسكره ما مشكلة. عم نحاول نقنع خالد انه ينزل، صار هو الخجلان. هو اللي خجلان ينزل يعمل تحدي لاخوانه. هاي السوبر ماركت. طبعا كل شوي بيحكي لنا انه اذا في سيارة واقفة قدامها ما بدي انزل. هو اللي صار مستحي وعم يدعي انه يضل في سيارات عشان ما ينزل. هي خالد واقفين على باب السوبر ماركت ومتردد اذا بيدخل ولا لا. عم يحاول يلاقي طريقة عشان يتهرب من الموضوع. يلا. حاولوا حاولوا، يلا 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 اساعدكم. تمام يلا عمر على قبوطة. يلا. يلا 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 ادخل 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 على السوبر ماركت. خلاص خلاص اسكت، هي هي السوبر ماركت. يلا يلا يلا. انا بحمر. يلا يلا. عمر عمر وقف شوي، وقف. وقفي ديانا. عصير. لا لا شوي، يمكن تدعم إسرائيل. أعطيني أشوف. كان لا بتدعم إسرائيل هذه. يلا جيبوا عصير. نجيب سمون. عمر عم يجيب أغراض البيت ما شاء الله. تعال نشتري لماما بطاطا. لا ايش ايش ايش؟ افتح نشتري بطاطا. ما هو ما في بطاطا، وين البطاطا؟ هيك تحت. هاي بطاطا. بدك ايش بدك بدي بالبطاطا؟ بدي يلا أنا بدي اشتري لماما. اشتري لماما. أنا بدي اشتري لك. ايش ايش ايش؟ ايش في ايش في؟ يلا يلا. طبعا هم بدي ألعب، يشوفوا أي شيء قدامهم وبيجيبوه. بدي دونات. يلا يلا حلو. ايش عم تجيب يا عمر انت؟ لا لا، هي بدعم إسرائيل، بدعم إسرائيل. كلهم هدول بيدعموا، ما بدعمش. هاد ما بيدعمش، بس ما بعرف، يمكن ما بيدعمش، بس خلص. عمر بدي يصير. ليكو عمر شوف اي اشي قدامه. عمر بدي البس. يلا يلا ديال تعال نروح مكان ثاني غير هيك. تعال نروح مكان. تعال نشوف ما هذا بدي اشتري. لا لا بيض بيض بيض. عمر بدي يلا نشوف. عمر مطلع ايده مخالف، مخالف التحدي طبعا. مش عارف ليش زعل عمر، ما بعرف شو صار معه، عم يبكي. إن شاء الله عجبكم هذا الفيديو، ما تنسوا ال like و share و subscribe. Bye.